تعالوا عند حافظ، تعالوا عند حافظ. تعال يا ابن الشلكي، تعال تعال يا ابن الشلكي، تعال. جينا هون الانتقام. هذا قبر وضريح القائد الخالد. هون الانتقام. تفي هي طار الساروت، تفي هي طار حجي مارع، تفي هي طار الشهداء كلهم في سوريا، تفي تفي هي طار المعتقلين، تفي هي طار اهل الخيام، تفي تفي. شخيت عليك كثير، ما ضل معي كثير، ما ضل معي. كان بدي انتقم لحالي، انتقم لاهلي. يا والدي مثل ما وعدتك جيتوا، مثل ما وعدتك وقلت لك جاييه جاييه. تفي يلعن روحك، يلعن روحك يا رب، يا رب، يا رب لا ترحموا يا رب. مثل ما شغال هذا الجمر لا ترحموا، لا ترحموا يا رب. لا هو ولا باسل ولا انيسي. كان المفروض نمسك بشار درب الكلب ونحطه هونيك، ونمسك ماهر ونحطه هونيك، ونعمة هون تصير هون زريبة الأسد. ما أجملها، ما أجملها، تصير زريبة الأسد، نكتب على بوابتها زريبة الأسد. يا رب يا رب في نار جهنم يا رب. حافظ وباسل وأنيسي في نار جهنم يا رب. يا رب انتقم لنا الشهداء والمعتقلين يا رب، انتقم لنا لكل طفل فقد أبوه وأمه يا رب، انتقم لنا لكل أب فقد أولاده بقصف. طي لعن كساختك في لهيك، لهيك السجناء في صيدنايا قاعدين في حجر بيقطر ريحته لهيك جرانيت. ولك ميت يا محروق الروح، ميت يا عرصة، ايش بدكم بتعملوا بهالجرانيت هذا؟ مفكرين لك قوموا لا لا تعمل حالك ميت، عرفانين عم تنحرق. واي سقط الأسد من فوق ضريح حافظ الأسد، سقط الأسد.